أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أخوة من كم أنقار ده جري شان ما دفعوا ممسكتوغا مهار كوريا ميجندني عقيدة جمجة خاصة الله سبحانه وتعالى ذات فر إلى سبحانه وتعالى معرفة دنجة مجليفة وعقيدة فتكما ولمة الاعتقاد لابن قدامة المقدسي رحمه الله جي مرسالة جي شرحة جترين أقول من مهارو مبالالني الله سبحانه وتعالى اسم فرتكا صفة فرتا دينغا تموغا نوتا ما نكرموغا أقول من إفهاتن جه قواعدك كموغا أهل السنة والجماعة علم مرين كند ألو وافاوا قواعدك ماتشيغو أقول من كوري ريغا فاكو فوان ميغي تيم باين هميني كموغا إيغتريغا إبايكي اسم فرتكا صفة فرتا باب روا قواعدك هم إكاني اسم فرتكا خاصة قواعدك هم إكاني صفة فرتكا خاصة وجنبا قواعدك أقول ما يقولون مهارو كوريا جندني مي اسم فرتكا صفة فرتا باب روا قواعدك يقول أقول ما أم فهم وهكذا كافواني الله سبحانه وتعالى اسم فرتكا صفة فرتا كي توقيفي اتشكي إجمالي كي قرآن صح سنة نسكم كندرجين ثابت وان أي اسم فلان نو تصف فلان كم غاوام وان دمنا قاعدة قطعوا من شرح كفواني أحد أخبارت نوت متواتر نوم خبرت بس أي الله سبحانه وتعالى اسم فلتك صفة فلت ثابت كرمغا أقول منا هيفين نوت يعمل كروين نسوتك كما كما تشاغو من واني كورندن فدان تفسير غوتيغا وهكذا كذا تمنا قاعده كنو تمنا قواعد كي سلامة نوتا ركعت حالة غاوا بودي صح نسك تعارض النوان اجماني كي قرآن آية نوتا رسول الله صلى الله عليه وسلم قالهم أسفا وصحة نسك سلام بوديا فشو ناراني بودي شبهة يكون نوتا شهوتكم سلام بجنبا كما فانما بوديكا كيرت قرآن آيتك نوت رسول الله صلى الله عليه وسلم صحة سنتك تعارض النوان أمي ما عقيدة مسألة توجع نوتا غيبه مسألة توجع بس أدي الله سبحانه وتعالى اسمه فرتك اسم فرتا ثابت كرموجا بس أقول من دينكن نجيه كما كي أقول من إنسان بوديا كيرت قرآن آياتك نوت رسول الله صلى الله عليه وسلم قريب صحابه الناس فوا نسك تعارض نوت فشو من نوانك فشو أراك ما أقول من فينا كما فانما إجماني كي نسك أقول من هم أو مغا تدونون نسك بفيواني نوت أقول من بديغا نوت ويشنو مغا شهوتك جسوبون نوت شبهك جسوبون أولو من أرافني إما النقل الصحيح نتصح نقول نوتا نقول كريفا وصح نسوج مرادك أي كيرت قرآن آية النوتا رسول الله صلى الله عليه وسلم فراكو صح وجين أسفا ونص صح سلامة وي بدي جمانكي إبدا شكي كورد النفدان شكي نوتا شبهة شهوة النه خالص بدي جهولوري كموجا وانجه هم علمرين بداروني قرآن سنة أسفا وكم دليلك سلام بديا
eggoivane nuwata en hamawane ecce iga mane ki salame buddi qabul qur'ano ge nasse kamavana ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari hon asfaba sahaba sfule kamavana emi umut ke salaf rebe kanu ebe kanu ittifaq wada gannawa fani midenne uno manhaj ge mat mane ki nassu ta kutere sahaba go asfaba ebbis nassaki ei salamatum muri buddiya khilafane chenur nota salamatum muri buddi qur'anu ge ayataka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahha sunnataka fushu narani misalaka allah subhanahu wa ta'ala agumena khabar qurba faida ge sifa furto gutere bar nota kuladum mantaka muge sifa furu الله سبحانه وحي كرفني وهو القوي إلى سبحانه وتعالى بار لبيودك فانو تغدف دوانتا إله أقول منا بود قبول كره مهما فسيم بسناد متك أقول منا بود قبول كره الله سبحانه وتعالى جل جلاله رب العالمين إلى سبحانه وتعالى أي ربك مغابه خالق مغابه إلى سبحانه وتعالى قادرك مغابه إلى سبحانه وتعالى جبار قهار وأنت إلهك مغابه إلى سبحانه وتعالى بار لبيودي جنبا صفة فلون صفة لبي جنبا إلهك مغا وانكم الله سبحانه وتعالى كرت قرآن ومنا خبر قربا فامي نرك يفنن جه كفر أهل ورنجه وهك بيان قربا وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير إباميهم بني نركي ودقن دانجي هدوغا لو كنا نسمع أو نعقل تمام من أدوها أدي هم بدي كلنا ما إكمانك رسول بيكنون نبي بيكنون جنبي خبرتا نبي بيكنون الله سبحانه وتعالى باما لبي إله سبحانه وتعالى وحي بسفرتك إبيكنون جنبي صح خبرتك كم فتكم إهي فدان سلام بديا إكوغا إبامهم بدي كل نما نوتفسنا فكر هنجي نما ما كنا في أصحاب السعير تمام من نركاك أهول ورين كموغا نويه إجمانك هوريها كمن هاما بفعلوا بجندا دوهوغا كفرغة أهول وريانو توردون تريا بس إبس وانه تمام دنيوي حياتك تمنى أهمية صح خبرتك أدوه فدان تدخل نما تمنى ميتنا وناك النجهني إلهم بنيجي بسرتك باي بسرتك بدل رجع أبو القاسم التيمي الشافعي رحمه الله كذا فان أوهر وداعن نوافني فستك تريس فسونا أو هجرا كيف ندالوني لا نعارض سنة النبي صلى الله عليه وسلم بالمعقول لأن الدين إنما هو الانقياد والتسليم دون الرد إلى ما يوجبه العقل لأن العقل ما يودي إلى قبول السنة فأما ما يودي إلى إبطالها فهو جهل لا عقل شافي مذهب مشهور إلهم بري إمام بري بيكر أنا كنا نفدان هجران فستيكا تريس فسونا هارو أو هارو وداك النوافني ودار فوني لا نعارض سنة النبي صلى الله عليه وسلم بالمعقول رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة تمام بيكنون خلافه نغن هشيمة تمام منجي بوديو بسنة اتشيب مدوري كو جنة سببك دينك أي كيامن تريك ما يقول قبول كرمه لو بتخلنا دينك رب العالمين سبحانه وتعالى باوا لفوا فوا إتش إديم باوا لفوا فراتم أقول منك بدي تنخلو كرف أقول منك بدي تكا نويس نجك ما فانا ما نوتا دينا نوكا نجك ما فانا ما أقول من دنم في أقول منك विष्णु मोगान होता बुद्धि का उनिका में हुरी कमा और कुरी इशारा कुल्ली फदान आदम के दरिया के बुद्धि अन्नोता विष्णु में उनिका गेनुआ देच की शुभहा
egamanaki shakku nuwata shahwa amille edume otu maadum gedar duniyega hama buddin nettigenda nota hama vishnu mongena ekkibawegenda de sawbe miyonnani e sawbaki shubhayge sawbu shubhayki ene ufede shakke nota olon bolon aragenda diumekke sawbu hama vishnu mongena beruwegendiu devana kamaki shahwategge sawbu manike amille edume amille beenume ei maqamuge kamavyas duniyawi manfaaye faasaye enumwes beenume oygen kamuga yes ena hama buddin ena beruwegendiu midde sawbu medwere nowa kama vanama ena wani qur'anu gaay nut rasul sallallahu alaihi wasallam sahha sunne te dukura kiyamantari kan huri farati gudema abul qasim rahimahullah bidaru dinaki ay kiyamantari kama bolamba qabulukum en asuta ugawa gota emi hegge buddiya vishnu emburume ay dinak sawbaki argumen kuri re ko mi mawdu gawan kadakka fwan argumen kum mi gamil vishnu ma aye nuwata hadis badal kuram bejeya nota fit kuram bejeya nota lam bejeya kum mi ka visneni tafatu vishnu kum mi ki tafatu khiyal tafatu fi kure gahodi argumen ge diri ulum mikayge efoga vidan woni duna radd ila ma yujibuhu al aql buddi argumen majbur kurwaha gotaka edinuge kankan raddu kurmen netikiyama mume lianna al aqla ma yuwaddi ila qabuli sunnah sawbaki haqiqatuga buddi salamatun hurmaki sunnatuga wa goy qabul kurme nota e qabul kurman ena gengos dene kameke fa amma ma yuwaddi ila ibtaliha e sunnet dogu kuram nuwata ekan qabul nukurma misal ka gomen hama argumen ge amu mujtamo ga bes ibe be mak timanna ge buddi katika novisne qur'an ga ayatu bes bay far adigina de sunnata argumen adu we hem bunati mi timanne katiti qabulen nukurebe nuisne bay mi humbune hadis gotas timanne ka tikan qabulen nukurebe elu mere ya vidaloni فأما ما يؤدي إلى إبطالها قرآن آية نوت سنة باطل كن نفي كرم جمتشين أجي بدي جندا كما فانما فهو جهل لا عقل أي بدي نون جاهلكم أي بدي نون جاهلكم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ودار فاوني كل ما يدل عليه الكتاب والسنة فإنه موافق لصريح المعقول قرآن سنة دليل قرآن كم اتكي سلام بدي ين ابس وانكمك وأن العقل صريح بدي لا يخالف النقل الصحيح صح نقولك نوت صح نقول كرو مكان تصح نسك خلاف النوان ابن القيم رحمه الله يداروني كل خبر يظن أن العقل يحيله فلا يخلو من أحد أمرين أقول كل ذني فدان ابن القيم رحمه الله يداروني ميها كم خبرك عمدوغا بس من القرآن سنة أسفا وخبرك عمدوغا ena ge buddiyan eti nuisne kama ene belebe kama vanama e nisbe kurebe buddi nota sikundi de halata kun kore halate gewan imma an yakuna al khabaru kadiban alayhim malaki insana ge buddiya masale nuisne je kama vanama de halate ke miyoti en halatiki ene hamenya khabaru ei tedakannu egamaneki hamagam sagomen shakkenne qur'anu ge ayate dhaifennu wan amagu nuta riwaye sahhan wagenne nudan dengoti sunnat nisbe wa warabba riwayes e buhuri
صحنون رواية اما ميك بوديا نويسني كما فانم سلام بوديا كان نويسني كما فانم اكوتكي رواية صحنو أنكوتكي أو يكون ذلك العقل فاسدا فساد بفاوا بوديا كموغا نوت ويسنو كموغا ينغي ويسنو بومي يرو كورين دنيوي دي سيفان كوري سيفان e buddiya veri vege ei shubha nuwata shahwatege sabab agum wada ko megendani Allah subhanahu wa ta'ala ismu furtaka sifa furta denega tumuga ismu furtaka sifa furta shamilwa qawaid takabihi gutun mi haqawaid egetere furtama tin qawaida be gutu agum wa kadaka minimuni hatarona qawaidaki الاشتراك في الاسم والصفة لا يلزم منه التماثل في المسمى اسم فلقا نوتا الصفة فلقا نوتا دبه بومبونا نميقا نوتا صفة إقا بابرفم لازم النقران إفراتك أن نمت نوتا صفة نسبة فرايت اغويفاك نامك نوتا صفاي نسبه كوروي فرايتك انا نوتا صفه ديوموغا افرايتو تفاتو كما بوليغي لازم النوانه اسمك سبب نوتا صفه سبب انما واكا اغويفاك كودو كولغنداكو wadagen nevima dadi fasiha wegen gadan faharuga aguma amukum aduha ule bamatuge aturalun takkamuga nuwatibe visnaganna undogu weda e wilumar vidaloni ismu furtaka sifa furtake be khaliq Allah subhanahu wa ta'ala makhluq emha khuluq takotere ba em makhluqunna بابريوا نوتا اغويفا نوتا نسبه كوريوي نسبه كورموغا اي اسم فلكم نوتا صفه فلكم صفه كوريوي نوتا اسم فلكم نندبه باي اسم فلا باي صفه فل خالق الله سبحانه وتعالى اي اسم فلكم نوتا صفه فلكم نسبه كوريوي يروغا افدا نمكم نوتا افدا صفيكم نسبة كوربي مخلوق بس تبي هم بجهالتك لازم النون خالقة مخلوقة اكتفاك شك بس نفراتك خالق دوها كوس خالق مخلوقك اكوت النوان مخلوق دوها كوس خالقك اكوت النوان هنا مس الله سبحانه وتعالى أقول من ثابت قرني إله سبحانه وتعالى جل جلاله متوره الصاهر وانت إله إكشي جنبا قطو جمتين إله سبحانه وتعالى يا ثابت اسم فلا صفة فلا مخلوق كان أقول من ثابت قرني مخلوق إهانة أقولي قطن مخلوق كا نسبة قروي نمك صفة مثالك إنسان آگه بو ابهوري हमें गोता नाम सूफी नोता वल्लु जनवारोगे नोता गेरी बकरी जनवारोगे स्बोहुरे अगुल मिन्ने इगे तफातु अदि कुदी कुदी सुइपा बोडती जनवारोगे विस मुन्ननी बो एकमको लक्क तफातु अगुल में एंकुम में इच्छका नोता कुम फरातका बो निस्बेकुरा इरुगा अगुल में नुबुनाने एतेगे बोला मदिरियगे बोला एग्गुवाने कमक देतीगे वसवनी बो एकमक अगुल में नुबुनाने मदिरियगे नु ओन्ननी बोले नूने एई एरुवानी एतेगे बोला एग्गोतश मदिरियगे बोले नीनाने एतेगे बोला एग्गोतश अगुल में नुबुना कुम में इच्छका बस अगुल में निस्बेकुरनी बो लाजिम नुवाने एई इफ़ाड़ा कव्वा दे बोला कव्वाक मी मखलूकों के में तो कहूरी
قواعد كما فانا ما أقول من دنم في خالقا مخلوقا دمدوغا أدي أمدم حاسبة تفاتوانك. إيه الله سبحانه وتعالى أقول من كوريه درسته وهكذا كفان الله سبحانه وتعالى مبابوغا ورساف دي آية أقول منا بيان كورفافة إن آيتك الشورى سورة آية ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الله سبحانه وتعالى فرط ما قمنا بيان قد دفني إلى سبحانه وتعالى صفة فرطة نوتا اسم فرطة ثابت كرمغا أقول مهفاتا في قواعد ليس كمثله شيء إلها إف مثالغا وإف بسفرات النوان ورفسيها أقول من سلام بودية ورفسيها صوبكي أي خالق إله سبحانه وتعالى إكبر فجمع إفس فرات النوان دم باقي واني هوس مخلوق يفو وحيكول وهو السميع البصير إله سبحانه وتعالى مولن السوا ودجمع مولن بلوا ودجمع إله الله سبحانه وتعالى السميع البصير إنجم كوريغا ومن إنجبي إله إنجم جمع إفس فرات النوان هنا إله سبحانه وتعالى مخلوق كتريغا لفوا فابي دكي نوتا فينموغي هسهوري مخلوق إهوموغي هسهوري مخلوق هنا بس إله سبحانه وتعالى السوا وديجنوما بلوا وديجنوما كا أرتكونغي إهومكا بيدومكا إجوفجن دين الله سبحانه وتعالى كيرت القرآن تمبا كلا إباج درجة دفوافا باوالي ببي كركر سورتها وهي كرفافني ولم يكن له كفوا أحد إلها كفوها مواهم إبس فرات النوان قل هو الله أحد كليك فان ودان واشي الله أي إكوان إله أي إبس بابد يكون هم إكني مثال النوى هم إكني إكوان إله قل هو الله أحد كليك فان ودان واشي الله أي إكوان إله الله الصمد الصمد جمانه كي إمها مخلوقاتك إله سبحانه وتعالى انتهاء بين جهجوا إله سبحانه وتعالى إفس ألك بين بودجن وايلا الله الصمد لم يلد ولم يولد إله سبحانه وتعالى إفس فراتك نوفن أدي إله سبحانه وتعالى فرات كلهم بس إفس فراته وفم بجين أسفان هو فرات ولم يكن له كفوا أحد إله كفوها موا إفس فرات لو بدخلنا أقول من أهل السنة والجماعة عقيدة أهل ورين فرتما إيمانكم أهل وريا ويسنو مغا إندالني مي ماتير دي آي مي دي آي أقول من سيكونيغا ترتيب كل ويسنو مغنس بدايات مفهوم أقول من يسكون يجنبوني ما دين داد فسيوان الله سبحانه وتعالى بهيكتم باقي هو خبرتك ابس مدقل النتثابت كرة مي آية تكيوم مي جمانيا مدوغا وهكذا كمم هنمس مي آية توجه مفهوم مراد أبدومي بشتمغا نتمغا صوبم الله سبحانه وتعالى بين اسم فرتكا اسم فرتا قبول كرمغا نوتا هوريها اسم فرتكا اسم فرتا قبول كرمغا بين مذهب توغي اهل وري مغون كسالا انحراف غسفوان انس اهل السنه والجماعه توغي اهل وري مي قاعده غمتيغا حفاظ توفن ليس كمثله شيء اله مثال ابس فرات النوان ولم يكن له كفوا أحد إله كفوها موان فرات النوان إمام الدارمي حديث المريم مشهور حديث رواق رفي بيكالي
awhar wadagen nawafani duisatta addihaga hijra wara kuri koluga vidalwani yuqalu bunebe innahu malikun e malike karimun dirati alimun bodan enge nota denewdigemba hakimun hukum kuravva hikma ibn halimun hilmu buddi veri libi kan libigemba rahimun oga atari latifun sirruta denewdigemba adi oga atari kan huri mu'minun artakunge amalta qabul kuravva azizun izzebanta jabbarun gada kirtivanta mutakabbirun kibriya wantari kan libodigem farati mi Allah subhanahu wa ta'ala sifakuram gotung ila subhanahu wa ta'ala ya ila subhanahu wa ta'ala not rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabit kuravva fawa bae ismu furtan nota en dibide sifa furtu efo ilumere vidalwani hudda vegembe midenne wonu bae ismu furta nota sifa furta ila subhanahu wa ta'ala ga makhluqun kam gawa adam ga tariqa fe sispekura ekamo ko sifaga tafatu vegembe agomenna eka inga agomenge terega mihum wahaka dakka ule ulomuga wes bay mihunaki malikaki veriya agomen bay mihunna kiyani wes al maliku meveni mihin enage veri kama raska mandisbekko hame gota bay mihunna agomen bonam rahim oga atari mihik bay mihunna agomen bonam halim buddhi veri mihike alim eneki wara rangalak yawage nguri eda ila kanka inge faratak innamas Allah subhanahu wa ta'ala min ismu fulan nota sifa fulan nisbek kura hunima makhluqaka tafatu egem em ekere fone vidal woni nang eggovias ege sifaya ege kayfiyatu tafatu egem bunave fada nota asfa fada laysa fi dunya mimma fil jannati illa al asma duniye ganwe swarge gawane takati gitere hame kani namfiyawa agumenege qur'anu agumenege swarge ga ebahure raluge koro wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin raluge koro swarge ga hore duniye gavis rakiya ech hure bangura enamas erala mirala mi mulin tafatu dech ekechaki boyegi buddhi filada waguti beno men ene en fudda ech insanege karama gelligenda ech surge ga hama khamr ra qur'an ge nassu ga ayoti enamas ege nang ekani sifa yaki e boygen ladhatan lisharibin bomi hunna ufali bade abada abadu me ekamuge lazzatu libili hunna ne buyumeke embima midenne woni hus makhluqun ge wahaka duniye gaves rale khaluqu rewegen baach surge gaves rale خلوق ربكم باش دكين التواني مخلوقنا خالقا دمدوغا لو تخوني اقوم مي بابوغا مي ميرو مي غوتام مي واها كدكني فارغو اقوم منغي ديرو مو كان كان هوري غوتوم اقوم منا مي فدا كان كما كوريماتي وي اقوم منا مي فدا كما امتحانو كوريماتي فا نوينا ما بس اسلامي امه النسبه muslimun ge namun nankiya ule bay jamaat hoge ahulu werin mi masal toga ahlu sunna wal jamaat ge aqida ga ahulu werin na
خلاف بهوسكم اتبودت خلاف تكتريا ودقين غصفار مفدا كان كمكي أقول من حياته غافر بيفر تنغرافان كيف بجيب باي ميها جينا وقتو وكين كلاس نجاجن شيخ ميواكتا ميدكوني حقيقة كي لو بتخوني أقول من مفدا كمك سببون امتحان كريمت وي أقول من إن كمك فتناغا جهيني كم يروك من نيجي إفدا وقتك أقول من أناني مفدا كمدين نغني أمك سوبون libuno derage sawbum faharuga diinuge daira mes beruwa jefada hadatega wawu megge kamuga mes bedan shaykh al-islam ibn taymiyyah rahimahullah widar fabe idha wasafa nafsahu egman Allah subhanahu wa ta'ala ila subhanahu wa ta'ala ge nafsu fulo sifa kuravum gotum بيان كرف فارو بأنه حي عليم سميع بصير قدير إلى سبحانه وتعالى ديري دمي وديجموا مولد دني وديجموا مولد نسوا وديجموا مولد بلوا وديجموا غدا كيرت وانتا إله هين أنجوا فاومو لازم النونة إلى سبحانه وتعالى خلوق كرف فاوا خلوق تكون كره ميدن نونو نانتا emihunga kibaga nota midenne on sifa emihunna libifa wumuge sababun ay ila subhanahu wa ta'ala ya engama sifatake kamuga waka efo ekefan widaloni kullu wahidin min sighari alhaywani laha hayatun wa quwwatun wa amal kumme haywan kumme dire echaka ege kuda echaka muga avyas adi bodo echaka muga avyas ايوه ديروما باركا اتكرا مسكتك وليست مماثلة للملائكة المخلوقين الله سبحانه وتعالى هم مخلوق رفافا وهم مخلوقاتك كمغاوا ملائكة بيكلونا ميتاكيتشكا اكدو فيجن النوي اقول منا ايجي الله سبحانه وتعالى خلوقتك ملائكة بيكلونا كي همك الله سبحانه وتعالى دادي كودي ذرات أقول من قال لك كريا فينا بين مخلوقات خلوق ربا فوائرغا اتكتيغا ديرونغا بهوري اتكتيغا اتشك نسبة بارو بهوري اتكتي كورا كانكان بهوري ملائكة بيكالونغا ديرونغا بهوري بارو بهوري ابيكالون كورا كانكان بهوري لكم بلوا جبريل عليه السلام الله سبحانه وتعالى وهي فنوفا ملائكة اكده فانو مهرا ما سينغا دورو هنغود فهنلا بما ہمیں خبر ہے کہ وڈا گنوا واہ کے دکم فشے وگتو ಗೆ ಹಿಂದು ಕೊಡಗ ತೆರೆಗ ಮಾನಕ್ಕೆ ಲುಲುಫಿಯೆ ಜಹಾನಹ ವಗುತ್ ಕೊಡಗ ತೆರೆಗ ಎತ ಸತೇಕ ಆಹಾರಕ್ಕೆ ದುರ್ಮಿನುಗಾವ ಹಿಸಾಬು ಎಕರೆ ಫಾನೋ ದುನಿಯೆಗೆ ಬಿಮಂಗೆ ನಬಿ ಬೇಕಲ ರಸೂಲ್ ಬೇಕಲ ಕಾ ಹಮೆಯ ಸಾಬಾ ವಡಾ ಗನ್ನವ ನೂತ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಗೆ ಅಮರ್ ಫುಲಾಗೆ ವಡಾ ಗನ್ನವ ಎ ಬಾರ್ ಮೆನುಗ اكريك فانو جهابة كي رسول صلى الله عليه وسلم حديث كرفني اكريك فانا هستيك في يفرو اللي بيوداجم اكريك فانو جه اصل سورة جا محمد صلى الله عليه وسلم دكي وداجم النبي دفهار الجمت اكترين افهار اي حراف ربدا كاري اكريك فانو دكي وداجم النبي دكي وداجم اصل سورة جا اكريك فانو ودار وني تمن كليك فانا جبريل عليه السلام فيني وداغ تمفودين هنتن نفني هتر ودرس بدا اكريك فانو ге هابتتك اكريك فانو ಗೆ بيكمتك بودكمتك اكريك فانا فيفورتك اللي بداغ كنتن فدا حستك فيفور اللي بداغ اكريك فانا نفس نوت ذات اللي بداغ اكريك فانا بار اللي بداغ كنكل اللي بداغ مكينتو ان مخلوقنا على كياني بينو برن بدار واغتم سدومك اهول ورين الله سبحانه وتعالى حرام كرفي ابو فافي غراغن من دي هدو
لوط عليه السلام وداكن اكم مناكر ومن جند بهندو اباميهم اي جوكك مجدكم هدان اكدك فانا فرسار كرما غولكن اباميهم مچك كوفا الله کے كوفا حقوي هندو گاگدك هتر لكن ها انسان ديريوله سدومو اي سدومو کے بيمو کے اڈيگاوا كتكا معدنتكا اكوغا ننغوا وفلوا لبيبي جبريل عليه السلام اكليك فانوغي ام في فلو بلو انگتو اقوم منگه ديوي هرانجيغا ميهون وله عدد ميهون تبي رشك اي رشك بيمو اڈيگاوا معدنتكا كتكا اكوغا جبريل عليه السلام ekerek fanuge emme fiyefulakum ufullawa levi udugawa malaike bekalna ibi wada gennevi e rashugawa kutta taka janawar toge ruimuge adu ehsaba ufullawa le mafoga ambura nuwata bandung era jesseve jessuma kanduge adiye nota bimboge adiye diye gota agomenna miyado eoti dead sea ge gotuga fenna ekerek fanuge emme fiyeful حسيتك في فلو لبي وداعم بابك رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قربني أذن لي أن أحدثكم تمن كليك فانا الله سبحانه وتعالى إذن دففيه الله سبحانه وتعالى عرشي كرو فلوا ملائكة بيكلون كره بيكلك خبر كرفهم إفو حديث قربني إم بيكلك كم فكرك فولا konduge kondo kashiganda demeduga ai hassate ka aharudu garasta e Allah subhanahu wa ta'ala ga makhluq ebe kala ka kamfe pulu dibigem ba ka gommenne ebenge ebe kalege konduge kondo kashiganda hunna ka ebenge ekamaku kinatto albon men e makhluqunna ehem makhluqunna khud albon men insanunna ebe kalunna alakiya em Allah subhanahu wa ta'ala khaluqure makhluq meduga مفدا تفاوتا مريرغا دين شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله بدالوني فكيف يماثل رب العالمين شيئا من المخلوقين دين رب العالمين سبحانه وتعالى الى خلق رفافا مخلوقنا على صفه قراني كن فديكم هجي ابن القيم رحمه الله بدالوني فاوني اختلاف الحقيقتين فيها اغمانكي في الأسماء التي تطلق على الله وعلى العبد الله النسبة كربه اسم فلكا الله أرك النسبة كربه نمكا اجفومكم لا يخرجها عن كونها حقيقة فيهما أي حقيقة كما مدوغا إنكار القرآن جاغنت ميبس ابيكنو ميدانوني بهم ميهم فترافاوا عقيده کے شبهتك غڑگنگے تو میواکاگا بس مهم ميدانون ابيدانوني الله اسمه فلان نسبه الهو کے اڑکن ہم اینن نسبه ویما اے دفرا تفاوت اے خالقكم مقام اي مخلوقكم مقاومك سببكم اي حقيقه نونك بنان جاگنت مانك الله سبحانه وتعالى مثالك السميع السوا ودگمبا مولن السوا ودگمبا الهكم مقاوه آدم قدرياي سميعا بصيرا ادوها ادي دكه ميه گوتو الله خلق ربا اسف دبوا اكن قرانوغا اي نن دبوا انگومكم ادفراتو کے تفاتو بڑو کمٹکا نو تگن نوان کمٹکا افراتک گئی حقیقت کمگا میں افراتک گئی حقیقت کمگا نوا کنجے مہمی وداڑونی انحراف فانو خرافاتو کے عقیدہ تو کے تیرے گسفا بے فراتکم اللہ سبحانہ و تعالی نسبت کروے ہوریہا اسم فرتک کی صفت نوت صفة فرتا نوت باي صفة فرتا نفي كرا كرما غولكين اي حقيقتوغا
إله سبحانه وتعالى اللي بيودي جنبا سيفور تك نونه بونه إن إنكار كرمه جندا جنديوم إن فوقا كده يفعل وداروني وللرب تعالى منها ما يليق بجلاله الرب سبحانه وتعالى يا لبي ودي جنب إله جنب ماتوري جل جلاله إكشي جنبا اسم فرتكا اسم فرتا وللعبد منها ما يليق به أرايا لبي جنب أرايا إكشي جنبا نما صفيا كم كاس كورين نتي مرتدى كم نمالانا فسونا قاعدة يكي ثبوت الكمال لله يستلزم نفي نقيضه الله سبحانه وتعالى نسبة كروي كم صفة فلك نوتا اسم فلك اي اسم فلك فريها مكما اي اسم فلك ماتيوري كما صفة فلك فريها مكما ماتيوري كما جسابو ايگه ඉදි කොළ නෆී කුරාන මඩමඩොන් වඩාගෙන සාෆිගෙන්දන් ඉලුමර මේ විදාරවනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලිබි වඩිගෙන්වා හුරිහා රිවිති වෙගෙන්වා නම් ෆුලතක ෆුරිහම වෙගෙන්වා සිෆා ෆුලත ඒගේ ඉදි කොළ සිෆා නෆී කුරාන ඒගේ මිසාලකි සුබූතුල් හයාත් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දිරි demi wodigem vum thabitu mum ege idi kol sifa ei awahara wodigennam nafi weginda Allah subhanahu wa ta'ala ge diri demi wodigem vum thabitu mum ila subhanahu wa ta'ala awahara wodigennam nafi weginda na ila subhanahu wa ta'ala awahara wodigennam nisbatan nukurave ثبوت العلم دنوديگم ووم إله ثابت كرهنيما يستلزم نفي الجهل جاهل كان نوتا انگي وديگن نووم نوتا ندنوديگم ووم نفي وگندا إله دنوديگن نوا افس كمه نون دليل تكاومه جيلان اول كل دلفه دتي ميرتر نمبر اگه دليل توجه ترتيب كينو أصولك الله سبحانه وتعالى قرفني وتوكل على الحي الذي لا يموت وتوكل على الحي الذي لا يموت كذلك فان وكيل قرفاش يكون فرض على الحي ديري دمودي جنبا إله ديري دمودي جنبا أزل سورة ديري دمودي جنبا إله كذلك فان وكيل قرفاش الذي لا يموت اي اوهار وديگت من نوا الى القران الله سبحانه جنوا فاسلوب مي اول من جنگولم وي اسلوبكي الى سبحانه وتعالى ريمتي وجنوا فريم وجنوا صففل اي ديري ديمي وديگمو ثابت كرما اكو اول من خاص كمن نتي اول من داد فسيها الذي لا يموت الى سبحانه وتعالى اي اوهار وديگنوان فرات النون اول من كيوا ام ماين ايه الله سبحانه وتعالى قرآن بابا لفوا فوا ام متوري آية رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة رياض وال أفهر تكرار كرم ثابت وانغي ركات لكما سلامت لكموغي آية كم فرنا ما دك فوق أقول من آية كيوا كما فانا ما أقول من سورة نودة تبيني أقول من مرنوات رسول صلى الله عليه وسلم حديث قرفني آية الكرسي الله سبحانه وتعالى سورة بيان قرفافن آية بيان قرفافن إله سبحانه وتعالى صفة فرطان إله سبحانه وتعالى معرفة قدفون وهي الحي القيوم إله سبحانه وتعالى ديري دمي وديگموا أدي قائم وديگموا إله كون كمن نفي قرفني لا تأخذه سنة ولا نوم ನಿದಿತಾಯ ಜಹಿ ಒಡಿಗೆನ್ನೋಮ ಅದಿ ಅವಹಾರ ಲೆಪ್ಪೆವುಂ ಇಲ್ಲ ನೋತ ಅವಹಾರ ಒಡಿಗೆನ್ನೆವು ನೋತ ಅವಹಾರ ಲೆಪ್ಪೆವು ಕುರಿ ಆಯತುಗ ಇದಿ ಅವಹಾರ ಒಡಿಗೆನ್ನು ಮೀ ಆಯತುಗ ಮಿವನಿ ಅವಹಾರ ಲೆಪ್ಪೆವು ಇಲ್ಲ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ನುಹಿಪ್ಪೆವೆ ಹುಟ್ಟಿ ಈಗ ಮಾನಕಿ ನಿದಿತಾಯ ಜಹಿ ವರುಬಲಿಕಮೆಕ್ಕೆ ಸೌಬು ಇಲ್ಲ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ekame meduri mumen nete adi ಅವಹಾರ ಲೆಪ್ಪೆವುಮೆ ನೆತೆ
إله سبحانه وتعالى ديري دم وديجنبا قام وديجنبا هم كوري دنيا فدان إله سبحانه وتعالى فوريهم بجنبا ريبتي بجنبا صفة فل ثابت كورونيما ديري دم وديجنبا إله كما قام وديجنبا إله كما ثابت كورونيما إجمانة كي ندي أوهارا لبيوم نوتا تايا جهي وديجنومه إله سبحانه وتعالى كا كريمته من نت كم كمساق ومنا بدا فيها ديره إنسان مرو لازم كم ديره إنسان نديتاي جهم مجبور كم ندم لازم كم نونيده كم أفوانا ما بيه نونيده كم أفوانا ما باليوان نونيده كم أفوانا ما أونيوان نونيده كم أفوانا ما بيس كاغم بس ندن جين أي أول من جه هذا كم الله سبحانه وتعالى ديري دميور دكم فون ثابت وماكو إيدي كل صفته نفي بجندان أمي أول من واقع مذكر نقطة رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي بيكلنا مخاطب كرفا حديث كرفني كده فان أدو السبي صحابي بيكلنا كتير بيكلنا الله سبحانه وتعالى دعاء دنيا أدو فلوا أدو قد كدعاء كرو من جندا أدو إندو جاي بيكلنا مخاطب كرفا حديث كرفني يا أيها الناس ميستكنّي اربعوا على أنفسكم تيابامهم النفس تكتيابامهم رحم كراش مانكي تيو فلاني ودقولك يا رب أدو جنتنا الله مخاطبكم دعاء كرمون جنديو أدو فلا أدو جنتنا تيو دقونو فلاش نفس تك رحم كراش وربلي بملميها كرن نجه كم كوجين ملين هذا مسكن كراش فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا تبامتي دعاء دنوني بيرو نوتا غائب وديجم وافراتك نونه مانكي كودي كودي أدوتكا بارو أدوتكا السوا وديجم وا كم تنجي حالته حاضر وافرات فدان دين وديجم وا بلا وديجم وافراتك شتيبامتي دعاء دنوني إنه معكم إله وديجم وني تبامنا إنه سميع قريب إله سبحانه وتعالى السوا وديجم وا كتم وديجم وا إله تبارك اسمه وتعالى جد إله سبحانه وتعالى جهاب وانت كما إله سبحانه وتعالى اسم فلوني متيوري بتوهر وجنة هم الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثابت كرفني السوا وديجم وا كما إم فرهم أدي كتم وديجم وا كما أدي إله سبحانه وتعالى إيدي كل صفة بيركم نوتا غائبكم لبودكم وفراته نونك كما كس مهاي سبقوم نمالانا إرادة كرفية مكما بهجتم إلهم برين بدار فاوا دتين نكوتاي أقول من حسا كلاني دين عن رجع دعاء الله سبحانه وتعالى أقول مني هو بس أدعاء هو بان عمل كرابة كم غالبهم الله سبحانه وتعالى جمتوري مستاهر وانت كبرياء وانت وري جل جلاله إله سبحانه وتعالى معرفة دينك إله سبحانه وتعالى إله ذات فلثابت كربا أدي إله سبحانه وتعالى جمت النبي محمد صلى الله عليه وسلم إكن يغفانو صح سنتك إكن يغفانو الرب سبحانه وتعالى معرفة قدام متكا بيان كربا وفوا إمها اسم فرتكا سفرتا أسفا وغتك تدكو قبولكم إن إيمان إهالوغا تبي أقول مجمع حياة نبيكين بس مفوني كما أكوغا مادما قيامة دوم إمها اسم فرتكا صفة فرتا اللي بيوديكين قد كيتون الله سبحانه وتعالى يا بدل كرم جهه وتوفيق من ورك رفع أتون كتريجا نفهم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.